قلتي لي يا ابراهيم العيالات ما خاصهمش يصوتوا. المهم نبداو الحلقه ديالنا. اي مرحبا بكم في حلقه جديده ديال مرحبا بكم غفلتك. خلعتيني كان تقول شي حاجه كحل شي حاجه كنس. لا شويه. مرحبا بكم في الحلقه الجديده ديالنا. شنو سميت هذه الحلقه؟ شنو سميت هذه الحلقه؟ مان سبلينين. سميتها مان سبلينين. علاش؟ حيت كندوي على الافلام الفيمينيست. ماشي الفيمينيزم، غنشرحوا الفيمينيزم للعيالات. حيت ندوي على الفريخه ولي في اللي في دي دكتور مارش. ما عرفتش علاش الترجمه. علاش شكون مارش؟ مارش باهم كان سميتو نسيت سميتو خويا، ما عرفتش يقدر يكون سميتو ما كان سميتو مارش. من الله اعلم اخويا. شوف المهم عنده اصلا اللي في دي دكتور مارش راه ماشي بنات لالا من هنا. المهم ليتل ويمن و ليدي بيرد ديال شكون؟ غريتا فان فليت. لا غريتا جيرويغ. ديال غريتا فان فليت ماشي ديك الباند اللي بحال زبلين. هادوك. ديما انا كنت تيسخني سميتها غريتا فان فليت اصلا بعد المرات راسي تيدوخ عادي. المهم اختارينا الافلام باش فهمتي نديروا شويه ديال الدايفرسيتي، نبدلوا شي شويه. لا تقولوا هادو كيديروا لنا افلام فيهم تستوستيرون. يلا ديت البال انا الافلام ديالنا جوج الاولين شويه مرجلين. باتمان و ذا نورثمان، فهمتي كتحس براسك قاصح راجل توكسيك ماسكلين. شوف حنا كندوي على كل شيء. اصلا تندوي على واحد السيده عزيزه علينا بزاف. غريتا جيرويغ. المهم شنو هي اول حاجه شفتي لها؟ اول حاجه شفتها في الفيلم 20 century woman. انت 20th century woman هي اول واحد شفتها فيها. قلتي لي هي فين شفتها؟ تما تزعت فيها في ذاك الفيلم. اصلا الغول اصلا كانت ماشي شي غول تزعت فيها باش نتفاهموا. كانت بحال لي غول ديالها كاملين. لا تقريبا ديما لا ماشي بهذاك الشكل. كان عندها داك الصيد غبال شويه. كان داك ولا ديما عندها الصيد غبال في كاع الافلام ديالها، ولكن ماشي بنفس الطريقه. وحده في شكل سويسايدل والاخرين ماشي غا ستراغلين ويز لايف. شوف المهم انا ما عرفتش فين شفتها اول مره. شفتو على فرانسيس ها. شفتها في فرانسيس ديال سميتو ديال راجلها. ماشي راجلها، المهم راجلها وصافي. كيفاش ماشي راجلها حيت ما مزوجين. المهم ديال راجلها نوا بومباس فيونسي ديالها. وشفتها في ميسترس امريكا. انت ما شايفوش؟ ما شايفوش. بغيت نقول ولا بدا خاصك ديما فيما كنا ميسترس امريكا تا هو ديال راجلها. تمثلها مع شنو؟ ادم درايفر. لا ما كاينش في ميسترس امريكا. وما كاينش كاين فرانسيس اصلا، ولكن ما كانش معروف. كان باقي مقلش ودنين وباقي ما كيترينيش. سؤال شكون عنده عمرك لا فلوكون دافون؟ شكون عنده ودنين كبير، هو ولا لا هو اي كانت لينا خويا. المهم حنا ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. تندو على غريتا جيرويغ. المهم انت اين واحد شفتي الاول، ليتل ويمن ولا ليدي بيرد؟ باش دوي انت الاول وعاد نقول لك الراي. ليتل ويمن بصح. ليدي بيرد اول مره شفتو ما عجبنيش، اونفا ما كملتوش. فت هذيك السنه الاولى ديال انها تطيح من الطوموبيل وحبست. وصلتني هادشي باسل. ما عزتش لك طيح من الطوموبيل. لا ما عجبتنيش كيفاش طاحت من الطوموبيل. لا طاح زوينه. هذاك الشيء ما فهمتش. انا مريض في راسي من بعد شفتو مره ثانيه وعجبني. ليتل وومن بزاف شفتو مع 3 الليل بوحدي جالس ما هزيت لا تليفون لا والو، تنتفرج وعود دموع في عيني. ما عرفتش الصوت بالفرحه من بعد باتمان نورثمان نادم كيبكي على ليتل وومن. خويا كان احسن افلام اللي شفت في حياتي وما شفتش بزاف، ولكن الفيلم من كامل 200 فيلم احسن فيلم 200 وشحال 6 7 8 يعني دازنت ماتر. عرفتي الا درنا لي شونتيوناج ما شتي والو غادي نتفاهم. ولكن المهم من هذوك الافلام كاملين انا عجبني بزاف. انا ما ترددتش 5 ستارز ديك الساعه. انا ديك الساعه واللي عجبني بزاف وانني فهمتي ما
ما هزيت التليفون، ما فكرت ندوي مع شي واحد، ما فكرت ندير بوز ونوض، لقيت وكاين اللي تيقول لي زانتربريتاسيون القدام حسن ديال ليتل ويمن، ولكن تشيك ميت حنا ما شايفينش لي دونك يلا بغيت نقول لك، يلا بغيت نبان بعقلي نقول لك حنا ما شايفينهمش، ما نقدوش نقولوا لا صح. شنو هو ماشي سوق تقول لي كاينين بزاف لي زانتر، كاين واحد يلا كاين واحد في الثلاثينات اصاحبي، تخيل معايا باش تدوي ما عرفت حل البيض. اوكي اسمح لي باسل، الثلاثينات اصاحبي نشوف انا اللي خبرك في واحد من لي انتربريتاسيون القدام شكون اللي مثل فيه؟ شكون؟ كريستيان بيل. يلا كشش اليوم مثل الغول ديال تيموثي. شوفوا ابراهيم راه كيجي مراجع باش نتفاهم. مثل الغول ديال تيموثي. تيموثي ما عجبني، عصبني في ليدي بيرد. ليدي بيرد عطاو داك الغول ديال داك العام ياك فهمتي، داك اللي فهمتي يلا قرايه الكتاب ديال انتي خريستوس ديك لايف از باد. لا هذاك معصبني انا عصبني، ولكن فهمتي ما حد عصبك مثل مزيان. ويا ترو هو وجو اصلا ديال العصا، وجو ديال العصا ما عرفتش شنو مشي انا عزيز عليا، ولكن وجو ديال العصا ما عرفتش تيجيني هذاك عرفتي دوك الدراري كتكون خارج مع الخمسه كيبان لك مضارب ديما تيبان لك ديما مضارب قدام الليست. لا ماشي تضاربش بالعكس، شي ضاربوا قدام اللي تيضاربوا هذوك بالعكس. انا شفت تيموت تنجيب هذاك الولد اللي في المخزن تيجي ليه الشيفو هذاك اللي باك يعذبوا يقول لي نديك المخزن يا نديك المخزن ونديك وباش نعذبك اكثر نعطيو باش يطلع لك نديك مع شيفو. وديما معاشر مع الاداره، تيكون معاشر مع تيجيني بحال هكا تيكون كيعرف هو العارف. لا زدنا في لا ماشي عيقنا على تيموثي. اجي ندوي الافلام انا ماشي بودكاست ديال البولين، من غير البولين اللي كندير لك. ليدي بيرد انا من شفته وقال من اول افلام شفت ديال A24. هو ليدي شفتو بكري، شفتو شحال هادي، شفتو الاول على ليت المهم. يمكن ليدي بيرد من الافلام القلال ديال A24 اللي بعقلو شويه. اصلا هو دابا علاش زوين ليدي بيرد كيجيني بيرسونال، حيتاش اصلا هو واحد سيماي فيكشنال اوتو بايوغرافي ديال غريتا جيرويغ. تتحس انها بنت عايشه في ستاد ديال كاليفورنيا، ساكرامنتو. ساكرامنتو عرفتها. قلت ستاد ديال كاليفورنيا. شوفوا ابراهيم اليوم جاي مراجع باش نتفاهم. المهم ساكنه في ستاد ديال كاليفورنيا. عزيزنا اللي بجوج وتسيف حالك. المهم عزيزنا اللي بجوج وكتعاني وباغا تولي شي حاجه، ولكن اللي بدينا ما معاوناش والانفيرونمون ما معاونين. قلتي نسيتي هادشي كامل وكيف مشات تفكر كنتفكر دابا صاحبي كتبو كمل. It was my time to shine. هاك اخويا شاين بغيتي نسكت. نو بقاش خلينا نكملوا الريفيو ديالنا. اسمح لي. صافي كتعاني تينيج جيرل. شوف حنا ما ريليتيوش ليه بزاف الا بغينا نعصبوا ليه فيميني. هولد انا كريليتي لغريتا جيرويغ 100%. صراحه اجي نشرحوا سميتو تينيج ديبريشن ديال البنات الله يرحم به الوالدين. صراحه وليتي بزاف الحوايج. تنريليتي بزاف الحوايج في الافلام ديالها. لا ليدي بيرد لا ليت الومن اصلا حيتاش زعما اصبر لا ليت الومن علاش وحيتاش صاد انا بعدا كما قلتي في اول حاجه قلتي انا زعما الفيلم شويه بيرسونيل. تيجي هي بصح ليدي بيرد في هذاك الكوتي بيرسونيل، مي ما تنساش على الريليشن شيب المهمه مع امها. راه واحد الريليشن شيب مهم عندي عمامه اصلا دوز داكشي. دونك داكشي دوز داكشي دونك حتى ليت الومن مع ولا ماشي دوز داكشي ديك انها هذيك ريليشن شيب كلوز. فهمتي هي شنو ليدي بيرد ديال واحد لادوليسون تتعيش لادوليسونس ديالها، تتشوف انها تشوف والديها بحال فهمتي
اكثر ديك الغلاسيون مع ماما تيبان لها ماما انا ما تتفهمهاش انا ما فهمتي الكومونيكاسيون داكشي اصلا تيقول لك كمل ونكمل and then eventually تتبان لك تتكبر وتتملي عندي نسين شنو تيطرا تتعيط على ماما بحال قلتي تتولي تقد تفهم البيرسبكتيف اكثر ديال ماما وانا اي واحد تيكبر تيدوز من هذا البيريود هذا ديال انه فلو تيشوف والديه بحال قلتي والديه انهم ضدو ولا والديه ما تيعرفوش and then تيكبر وتبدا يشوف ان يا والدي يقدروا يكونوا ما متفقينش معاه بشي حوايج ولكن راه فهمتي اصلا هذه ديما كتوقع في لادوليسونس بديك الترانزيسيون ديال من بعد بيوبرتي من بعد هذاك تتكون هذاك الترانزيسيون ديال كيفهموني شو هذا تسحب راسك اونيك اصلا ديك الافكار ديالك بوحدك هما ما فكروش هما تحطوا ولكن انت في ترانزيسيون وبعد المرات تيكونوا ما كيفكروش حيت اصلا ما they don't know how to deal مع داك التشينج عاوتاني علاش they don't know how to deal مع داك التشينج حيت هما جينيراسيون مختلفه كومبليتوم على الجينيراسيون ديالنا غير جينيراسيون بحال كينساو بلا تا هما دازوا من هذاك ولا they are not self conscious بلا راه دوك التشينجز راه نورمال خاصك كيفاش تعامل معاه واخي بحاجه اللي تقد تحط معايا طيح في شي بارون اللي ناقص سيلف اوير مثلا ملي تيدير شي ميستيك ما تيكونش سيلف اوير بغا تقول لك لا مصلحته ولا شي حاجه 99% يا شحال واحد يعني من هاد المشاكل ولكن انا زعما تيجيني ملي تتكبر بحال قلتي تتولي تفهموا تتولي عادي في راسك ان زعما هما ما تيعرفوش هذا الشيء راه هما تيحاولوا ولكن يمكن ما ينجحوش داكشي اللي تيحاولوا فيه يمكن يكونوا مختلفين كومبليتمون داكشي فيه ولكن تما عندهم دي غيزون تما دوزوا بزاف د الحوايج تما فهمتي راه تما دي زعما بحالي بحال بزاف ولكن فهمتك علاش ما تشوفش معايا هكاك خاصنا نديروا الكونفليكت المهم الصراحه دابا دوينا على ستوري لاين وعلى الكونفليكتس اللي كاينين ولكن حيد عليا هادشي حيد عليا ديك اللي كتقول له واش الفيلم زوين تقول لك السينماتوغرافي زوينه كي جاك الفيلم حيت في الاول جاك ثقيل من شفتيه في الاول حيت خاصك الفيلم راه بزاف د الحوايج راه ماشي غير قصه وكونفليكت دابا في الاول جاني كليشي خفت ماشي جاني مي اكسبكتيت انه يكون كليشي فهمتي بنت ماشي بنت في الليسي 10 مع وحده غليظه دي جست صدق فات شيء مي بنادم لا anyway فهمتي عشان ماشي وحده not popular trying to be popular you know الكليشيه things ديال هاي سكول but then تشوف فيه ديك في واحد كيما قلتي واحد الكوتي بيرسونيل تشوف دي زيموسيون اللي تدزتي منهم في الهاي سكول وتبدا تشوف راسك في داك الفيلم and you be like yeah that might be cliché but it's kind of special to me فهمتي وديك الساعه بحال قلتي ديك الاوبينيون اللي كانت داك في الاول على الفيلم تبدا يتبدل بشويه اكثر انك تشوف داك الكونفلي اللي عندهم مع ماماها داك باباها اللي هيز تراين خوه كيفاش دايره الغولاسيون ديالهم وتتقول يا يمكن هادشي بحال ولكن شوف انا السؤال فهمت زعما الفكره ديال داكشي اش زعما قلت على الفيلم كي جاك البيج ديالو كيفاش مصور وهذاك جاني بارفي انا كاع بارفي كاع ماشي بارفي كتسا ولكن زعما داكشي هو هذاك ما تعطينيش هو اصلا مصور كي جاك التصوير انا جاني تصوير زوين حيت اصلا قال لك المهم انسايد نوت راه الفيلم مصور اون فيلم والفيلم قديم واحد الفيلم مصورش ديجيتال مصور اون فيلم كان روكوموندا لا سبيلبرغ عرفتي سبيلبرغ عرفت سبيلبرغ المهم كان كنطلع مروكوموندي لا سبيلبرغ باش يدير داك تنشوف فيه الفايبس ديال الايتيز فهمتي باش يبقاو دوك الفايبس ديال الايتيز ويبان بحال شي فيلم خرج في الايتيز هذاك الشيء علاش كيبان لك شويه دراي شويه ديال مبدل على شنو مالف كتشوف هاي سي انا ما رديتش البال ما بيت اتنشن بزاف حيت ماشي كولر جريدين ماشي قادو من بعد ولا هاي سي ما كانش خبر مصور في الاول مزيان انا الصراحه كنحترم از الدايركتور ديما تتعجبني لما هادشي في اخبارك ما دويناش على سيرتشر رونن الحمد لله قلتي سميتها ما قلتهاش انا حيت شكون خرجت بومي خرجت ما بغيتش نحرزك كنت يقول لها البروتاغونيست المين كاركتر علاش مش انا شوف هذيك تفعل سميتك هذيك سيرشا تجيني صراحه ناضيه من احسن وحده او قال منومينيه بزاف شي 4 المرات في الاكاديمي اوورد 3 المرات انا ما جبعش بزاف هادشي سو هاف نو ايديا اخبارك امها عزيزه لي كانت
كانت هي مت هذاك في شيلدون في بيج بانج ثيوري. تدوي معايا بحال شايفه. المهم عرفتي بيج بانج عرفت ثيوري؟ Big عرفتي Bang Theory. شيلدون؟ عرفت شيلدون. كيجيب لك شويه شويه المهم تجيب ليا. شيلدون تا هو هذاك امها تا عزيزه عليا بزاف ديك الاكتريس جاتني ناضيه ومثلات لو رول هو هذاك. اما سيرتشا كي تجيك انت ضغبان شنو شفتي لها بعدا من غير ليتل ويمن و ليدي بيرد؟ فرانس ديسباتش فرنسا كلاس بودابست هوتيل كانت صغيره. شنو مازال يمكن هادو بوحدهم اللي شفت وصراحه هذو ملي معروفين صاد تيجيني تيموتي و بيبي بلو يا شو المهم قول سميتها صعيبه تخرج بفمي. المهم تيجوني هما هاد الجينير لي ستار ديال هاد الجنرال ماشي لي ستار ديال الجينيراسيون من ديك الكيمستري اللي بيناتهم بحال ديال ديكابريو وكيت وينزلت. يا تيجوني بحال يا عرفت تيجوني بحال صاد والبلان مسمي الله مثلت فيلم مع كيت وينزلت ويلي ما خباريش. المهم تيك عندهم دوك الفايبز وات اباوت اصلا كيعطيو داك تيموتي كيعطيو كاع لي غول واعرين دابا هو سوبر ستار كيجيب لهم يستحقهم. حنا من محبين تيموتي ماشي من اعداء تيموتي. لا كي تيجيو بخيب عادي اصلا ما عرفتش anyway كي تيجيك لي المؤمن داك واعر داك صراحه زوين. الكاست ما يمكنش شحال زوين بعدا ماشي لي المؤمن لي في دي دكتور ماكس لي في دي دكتور مو جو بارل فرونسي باش تفهموا. اصلا لي المؤمن ناضي ميرو ستريب ما عزيزش عليك كتجيك اوفريزد ما تجينيش المهم ميرو ستريب بزاف. لورا ديرن واعره مهم اللي مثل عرفت امهم ناضي هي اللي مثلت المحاميه في مارياج ستوري ياك ترى مثل في كاع الافلام ديال ديفيد لينش. يا بصح هي عشرت ديفيد لينش خصني نشوفوا ديفيد لينش. باق ديفيد لينش ديروا لي ريفيو تماك حمق. ما قلتش نديروا لي ريفيو قلت نشوفوه باقي ما وصلش شايف شي حاجه. المهم كمل خرجنا للسوجي تاع ولكن الويمن اون جينيرال الربعه بكاملين الربعه ايما واتسون لا من دول كي جاتك القصه فوريفر كراش فلورنس بيو تيك توك كي جاتك قصه زوينه اصلا راه كتاب معروف من بيست سيلر ديال اي كتاب وقيلا كاين. انت كنتي من الناس اللي تسبويلاو منه فريندز ما عقلتش لا ما تسبويليش فريندز ما عقلتش على هذاك. انا تنسى على شي حوايج لي ديتاي كنسى عليهم ماشي شي حوايج صحاب واش هاتكم الناس لا ما تسبويليتش في هذاك سميتو هذيك اللي سبويلر اليرت اللي شي واحد باقي ما تفرجش في ليتل ويمن اللي ماتت الله يرحمها. عرفتها هذيك عزيزه عليا ديك الاكتريس بزاف. ويلي فين مثلات من غير ما شفت راه باقا جديده مثلت في شارب اوبجيكتس. عرفتي ديك لا سيري اللي قلت لك ديال اختنا اللي كتبات غونغيرل وفيها واحد سسبانس كي بانت في داك ديال شارب اوبجيكت بزاف. وشوف اون جينيرال جاني الفيلم ناضي عجبني دوك لي ترانزيسيون داك اللوف تراينجل ما بين سيرتشا و تيموتي وفلورنس بيو. عجبني داك الشكل تقول لا انت بغيتي انا بغيتك جي عندي لا ما تجيش عندي بعد مني طلق مني والاخرى ما عارفاش شنو باغا وكل شيء باغي يحمي اختها. واصلا من كيمشي داك الدومينانت بيرسون في الهاوس هولد توقع داك المشاكل ما كتعرفش شكون اللي يجري هاد الدار. بنادم زعما شنو نوصل لك خصوصا في ديك لاغ ديك الوقيته البنات ما عندهمش زعما اش كيقولوا لها افاق. كل واحد يمشي في افاق ديالو يدير شي حاجه كتعجبو كاينه واش ديتي البال واحد البلان شنو هو انا ما جينيراليزيت ما خصنيش جينيراليزي anyway بديت البال انا ثلاثه الخوت اللي بقاو عايشين حيت واحده ماتت الله يرحمها الخواتات اللي بقاو عايشين كل وحده فيهم تقريبا بحال قلتي تبورتري واحد التيب ديال الومن. الاولى اللي هي ايما واتسون كي كانت دو جون اللي باغا تزوج الثانيه اللي هي شكون فرانسيس صغيره اخويا انت مشيتي درتي فرانسيس الثالثه الثانيه اللي هي البطاله حيت ما نقول سميتها دو جون انديبندنت سترونغ وومن والثالثه ما بيناتهم فهمتي ما حايره ما بيننا وانا باغا تكون باغا دير واحد الكارير ديال لارتيست
ديال تكون ارتيست وباغا كما متزوج ديتي انا بحال تي بورتري و ماشي تي بورتري و بحال تيعطيوك واحد هانت حيتاش ما تعرفش نعبر anyway كمل هانت حاول انا نعطيك جمعت قديت اذن صغير ولكن بحال قلتي تي بورتري لي فام في الجينير في مشات لي سميتها ديت ستوب عفاك لا ما ندير ستوب. المهم غنحاول نعاود هذاك الشيء اللي بغيتي تقول بحال كيمثلوا لي ديفيرون فام اللي يقدروا يكونوا في ان سوسيتي في ديك الوقيته في ديك يا تقريبا ديك الوقيته ولكن راه بحال سيرش روني راه ما كانتش كاع ديك لا بيرسوناليتي بحال شي وحده باغا كتبت كتاب وبغات تبوبليي ولا بغات تولي كاتبه قلال ما يمكنش راه 1800 صافي عرفتي كان في 1800 كانوا العيال تياكلوا العصا كنتي باقي دابا كياكلوا العصا باش تعرف ما تطورنا والو. كانت تتمشى في فرنسا كيقطعوا لك راسك كانوا تيقطعوا لي بريزيدون وخاك كانت عزيزه لهم ديك الجيوتين طلي راسو هذا سيت ساف. المهم كمل كما قلتي لا سوسيتي جينيراليزيت حيت كاين بزاف لي تيب دي فورم هادي متفقين ولكن بحال عطات واحد الفيو جينيرال على كل تيب ولا الزيد ديالو و كونتر وزعما ملي حيت شتي اوف اول مره تشوفني تنعبر ياك شتي علاش ديما ما نحاولش نعبر بلا كيانا دابا راه كلشي كيتسنى كتدوي كيتسناو كدوي ماشي تعبر عاد دوي كما قلت لك تتلاحظ ان الغلاسيون بيناتهم كاينه ديك الغلاسيون ديال واحد لامور بيناتهم وكاينه ديك السيستر هو بيناتهم لايك واخا كل وحده فيهم ديفيرونت وكل وحده فيهم بيان سور راه عائله هذا الشيء راه خاص زعما فهمتي يكون في السوسيتي ديالنا حيت تلقى باغ اكزومبل دي فام اللي تتامن بانها بغات تتزوج وبغات ديك الحياه ديال تكون هاوس وايف وداك الشيء which is nothing wrong with that وتتلقى تتقلل من لا فام اللي كيبغى تكون انديبوندونت وداك الشيء الوغ كنا خاص فهمتي يكونوا خوت كاملين يو نو خاوه راك واخا مختلفين الفكره ديالك واخا مختلفين واخا وحده مثلا ما باغاش انا بغيت شي واحد يفهم هذا الشيء اللي قلتي غلط انا فاهمك مزيان نحركوا الاكسيون شويه لي فيو فهمت شي غلط المهم كاينه كاين يفهم كل شيء غلط فهمتي ديك خاص كيما واخا يكون بنادم مختلف عائلات مختلفين ولا بنادم اون جينيرال تكون مختلف شي دايما كمل المهم واخا يكونوا اللي زيدين مختلفين وتكون يا انت اجانست 100% داكشي اللي تيقول الاخر ولكن خاص يكون ديك الاخوه بيناتهم فهمتي داكشي علاش عجبني لي طلون يعني ما تخليش لي ديسيزيون في ديال الحياه انفلونسيو داك لي ليان اللي كاينين اصلا بيناتكم فاميليو ديال الخوت داكشي صافي هادشي اللي بغيتي تقول من الصباح شحال دقيقه ونص ولكن هادشي اللي عجبني في ليتل وومن هو انك تقدر تشدو وتحطو على اي حاجه في لافي ولكن راه اصلا راه ديما دابا غريتا دارت هاد ليتل وومن هاد لادابتاسيون راه ادابتاسيون لا عرفت يا لي زادابتاسيون راه مبدلين تيكونوا مبدلين دارت ادابتاسيون فيمينيست مو فيمينيست زعما على قبل سيرت ات واز انا ما شفتش ما قراش الكتاب بحال حنا قاري ولكن تقدر تشوف شي فيلم بساط وتعرف انه ادابتاسيون دات مزيان ولا ادابتاسيون دات خايب بلا ما تقرا الكتاب اصلا لا ام شور لا تجبد لي هذاك ديتون ذا نايل ما تشوفوا هذا باينه خايب اصلا يا خويا ما تفكرنيش ديك هانت تقري غون جود صاد ما كنعرفش نقرا لا ياكشي الفيلم باينه هذا الادابتاسيون زوين باينه دابا غونغور راه كانت الكاتبه اكزيكتيف برودوسر ولا جاو يديروا ليتل مومن هيديروا دمامي يجبدوها من القبر المهم شنو تيعجبك انت اكزاكتومون على غريتا يا الالبوم الاخر ديالهم صراحه انا ستجيني ا جود دايركتور بعدا نحيدو كاع داكشي نخليوهاكم مخرج حيت اصلا هي كتكتب حتى السيناريو كتتعاون في السيناريو وكدير دايركشن بعدا اوطون كو دايركتور كتجيني ناضيه تعجبونا لي بلان اللي كتختار الكاميرا موفمنت داكشي بلا ما ندوي عليهم حتى الدي او بي اللي معاها ناضي معاها ولا ما عرفتش واش راجل ولا مرا المهم اللي معاها تيحطوا داكشي نقي
وباقي وما كرهناش باربي يطلع نقي كثار منهم. يطلع واعر باينه. عندي هاي اكسبكتيشن. ياك على باربي غادي معول على السما اصلا حنا معولين نمشيو ليه بكوستيوم. باي ذا واي الدراري اللي تسمعوا نعرضوا عليكم نهار اي واحد كيسمعنا مرحبا. انا نعطي البلان ديال نهار يطلع باربي في السيمانه هادشي نمشيو في كازا في كازا. الدراري ديال كازا كلشي يلبس كومبليات كحلين نمشيو نجلسوا في كيكيز. هو الاول نجلسوا في كيكيز الساط جالسين في العشيات جالسين بحال ناخذوا لاتي غوز. ناخذوا اللي كان غوز لا بد ولا بدا لاتي غوز وتخنزير وتخنزيرات كاملين كلشي محسن الساط كلشي زوين. ضربت 8 بيكي بلايند ضربت 8 نطلعوا لباربي نتفرجوا في باربي صح كاملين نتفرجوا في بار ونخرجوا كل واحد يمشي لدارو. ولا ما كانش في السينما الا ما كانش في السينما اجي شي واحد فينا يجيب بيسي ونتفرجوا في باربي في كيكيز كاع عادي كاع مار فهمتي ونتسناو تيخرج بلوراي وكاملين نبدلوا البيو ديال انستا ديالنا وداكشي نديروا امبريس يور فيمينين سايد. لا صافي بلاش هذه زيدان صافي. المهم اني راكم معروضين مش هولدون معروضين كل واحد يخلص على راسو معروضين فهمتي. كاين ايفينمون نديرو نخلص عليكم قهوه غوزه باش نتباعوا. لا سميتو فاش كنا يا غريتا قلتي لي قلت سولت شنو تعجبك فيها بلا ما تعاود داكشي اللي قلتي. ما نعاودش اش المهاجم. حاولت نبقى معك كما كنتي تبقى معايا. هاني اصلا شوف انا كنقبل على فن الحوار. تعاود مره غريتا اون جينيرال تجيني تدير جود موفيز ليتل وومن عجبني بزاف صراحه. ما عاقلش على ديتاي بالضبط. عاقل على داك الباكلاش اللي كان ما بين داك اللي وقع ما بين ستريس اللي كان في ريليشن شيب ما بين جوج خواتات وداك خونا كيفاش بدا كيتقلب دار الوحده. تيموتي الغول ديال تيموتي دار الهادي من الاخر معاتو في الاخر هذا و الريليشن شيب ديال مير ستريب الكاركتر ديالها مع فلورنس بيو كيفاش ولات المنتور ديالها داتها معاه هذا داتها معاه زعما الباغي ياك باغي باش تكمل هير دريمز. وتمها مع بورترياوها مزيان مهم كيفاش تتحاول تهزهم وتتحاول تقاد شي كذا باوسمو باربا الدم وداك الشيء. المهم اون جينيرال ما عندي من نقول شي حاجه خايبه على ليتل وومن. ليدي بيرد اللي نقدر نقول لكم شي واحد اللي ما موالفش كيتفرج في الافلام بزاف يقدر يجي ثقيل وعيان وكيما ثقيل اصاحبي. ما جانيش ما عقلش انت حبستيه المره الاولى حيت كانت ما عشقاش ليا ورا داك الشيء حيت كاين نيسان موفيز لما كانت راشق عليك ما ديش فيه. ولكن هي عقلت ريفيوز على ليدي بيرد كانوا فيهم شي حوايج كانوا بنادم كاين اللي ما عجبوش. ولكن صراحه ماشي الغلط راه دايريكتوريو ديبيوت الصوت ما اول فيلم دير دونك لابد غيكونوا مشاكل عادي ماشي فيها حتى شي حاجه. ما عمرك شتي اول فيلم ديال سكورسيزي بغيت نشوفه واش انا ما شفتوش تعرفوا هي الثاني عند دار مين ستريت وديك الساعه شكون اللي بدا شي دايركت بدا بشي موفي بيك تارنتينو ناضي ريزرفوار دوغز ناضي. قول اوبينيون كلاسيك عاوتاني ما قلت والو نقدر تفرج فيه بعد عن الدول. المهم اني نعم انا شنو تعجبني في غريتا هو ان لي فيلم ديالها بحال قلتي تيفوكسيو بزاف على الكوتي ايموشنيل ديال لي بيرسوناج ديالها بيان سور باينه من التمثيل ديالها في الافلام يا ومن غير هادشي كاين واحد الحاجه اللي زعما تتعرف ديرها وتتعرف توريها وزعما تتفرج فيها وتتحس بها هو الكاركتر ديفلوبمنت ديال لي بروتاغونيست في الافلام ديالها. دابا بالنسبه لليدي بيرد وبالنسبه شنو سميتو ليتل وومن بجوجهم بحال قلتي تيبداو بواحد لي زيدي وواحد الافكار والالعاب. ولكن ليتل وومن راه هي ماشي كاتباها يا تشوف ولكن كيفاش تبورتري داك الجورني كامله هي اصلا في الكتابه ديالها كتدير تتلعب على واحد troubled person ماشي troubled person لا كاملين troubled الصاد ولكن مور لايك فهمني عندها بحال inner conflict كما كيقول. شكون ما عندوش inner conflict ولا مشكله معاه كاين اللي عنده inner conflict ولكن ما كيبينوش. هذا هو الفرق ما بين جوج الناس.
راه كلشي عنده انر كونفليكت، ولكن كتفرج انت في فانش دي سبات تقول لا يا ربي لا دويت على المخرج صافي دويت على انا في ماي باد ما كندويش على بنادم، كمل كندوي على كيفاش كتبين بيرسوناج. يا كمل عاش كنتي باغي تقول. فهمتي الفكره؟ فهمتك اسمح لي. تتبين بلا البيرسوناج عنده انر كونفليكت، مضارب مع راسو ما عارفش شنو باغي، حيت راه ما تنساش راه هي كتبات فرانسيس هارا مع ولاش كتبات فرانسيس هارا كتبات ميس امريكا، دونك راه كانت باينه كاتبه فرانسيس عام الطريقه باش تدواسه راه من داكشي كتبين كتبين راجله، دونك كتبغي تبين لك داك البيرسوناج اللي فيه واحد الانر كونفليكت وباغي يعرف شنو يدير، ما عارفش شنو يدير في مستقبله، تيشك وتيقول ناري الا درت هادي يوقع هادي، الا ما درتش هادي يوقع هادي، وهو ما تيعيش البريزون، لكن ديما كيحاول يقول خاصني ندير شي حاجه، خاصني ندير وحاجه اخرى اللي ديت بالبال بين زعما اون كومان ما بين ليتل وومن وليدي بود هو ممثله من غير ممثله والتمثيل ديالها الواعر، ولكن لي دو بيرسوناج برينسيبو كانوا دي روبيل مغبلين على السيتوياسيون ديالهم، باغيين يتبدلوا، باغيين يديروا ماشي فيمينيست، ماشي اكثر فيمينيست، دي ستاند على دير رايتس شنو باغيين يديروا. ولكن زعما دازم ما واش فيمينيست، ما فهمتش علاش قلتي فيمينيست، حيت شو هادي في ليل ومن هي امراه والعيالات كيقولوا لهم انت امراه عاشت كتبي لينا، ما عندكش حق تبوبليشي بوك وكتحاول في هذيك لا سوسيتي هي تعطيهم بوك سو جود اللي تبروفي الرجال بالله هما يقدروا يقراو الكتاب. هادشي ما جاكش فيمينيست ولا فيمينيست باش تبريهم شنو هو الفيلم. ولا اجي قلب شد التليفون اسمعني انا تندوي اون جينيرال زعما اون كومان ما بين الاول والثاني. اسمعني كمل كيما قلت لك بجوجهم كاين عندهم مثلا دي افكار، وكاين داك الكوتي روبيل ديال فهمتي بيرسوناج برينسيبال و لون تيرم ديال الفيلم زعما في وسط الفيلم تتبان لك ان دوك لي زيدي ديال البيرسوناج برينسيبال بحال قلتي ماشي تيتبدلوا، مي بحال قلتي تيولي بلو ماتور في التفكير ديالو. باغ اكزومبل في ليتل وومن شنو كانت البطله فيمينيست، فهمتي؟ الا تخيلتي الفيمينيزم تخيل بديك البطله زعما ديال ليتل وومن تندوي على ليتل وومن انديبوندونت، ما باغاش يو نو باغا ايكواليتي بين السكسز which is هادشي كامل شو. وكاين واحد داك الكوتي ديال ما باغاش لاف، كانت اجينست لاف لا هادي اش كتعتبر بلا اللوف غيقلل منها من هذاك الايكواليتي ديالو، غتولي بحال اختها، غتولي بحال داكشي اندن في وسط الفيلم غدا في الفيلم تتولي زعما تاكسبتي داك الفاكت ديال شي از لونلي ديال شي نيدز لاف ديال زعما فهمتي there is nothing wrong زعما in wanting love, there is nothing wrong and there is nothing weak in wanting love. فهمتي؟ دونك تشوف داك الكاركتر ديفلوبمنت وهذا البلان اي واحد بعقله وانسان راجل ولا مراه اي ريليتي لهذا البلان. صراحه انا ماشي بعقلي ولكن المهم بالنسبه لليدي بود كاين هذيك ديال لادوليسونس، كاين داك الكونفلي ديال ما بينها وما بين ماماها، وكاين داك زعما تشوف كما قلت لك ماماها اجينست هير وداك التخربيق اند ذن اون فوا توصل الاند ديال الموفي تتولي على ديك ليدي ديال اي لاف ماي مام تو. لا داكشي اللي طرا بيناتنا غلط، ولكن يو نو عدي داري كانت ما باغاش تبقى في ساكريمنتو. اون فوا خرجت من ساكريمنتو اكتشفت ان ساكريمنتو از نوت باد، فهمتي؟ دونك فهمتي تصطاد في تاكوس ما فهمتك الفكره ديالك بنادم اللي دونك فهمتي كاين بحال قلتي ما عرفتش كيفاش نشرحها، مي تتغبل على شي حوايج، ولكن ملي تتغبل على دوك شي حوايج تاكسبت ان دوك الحوايج راه they are true. فهمتي؟ ما عرفتش كيفاش نشرح. دويتي بزاف انت راه من قبيل 4 دقائق وانت كتشرح وكلشي فهمك، انت اللي كتعتبر راسك بلا ما فهمكش بنادم. انا مزيان انا متفق معك، هادشي اللي قلتي مزيان. عرفتي عصبتيني جيتيني مراجع مزيان وما راجعش خبرك انا نقول لك كيفاش راجعت. كنا ما نعسش واحد الليله شربت القهوه وبقيت الليل كامل تفكر وحاولت نفكر في الفيلم واخا هكاك راه هذه انت فايتني بخطوتين دابا الى الامام. صور عليا في شي فيلم جاي وجد الجود فادر العراب واش من جود اسمح لي العراب عظمه التمثيل. الطريقه كيفاش تبورتري هذا الكاركتر ديفلوبمنت والطريقه كيفاش انك تشوف هذاك وفهمناك وتتحس به والله تفهمناك الحوايج اللي تجيني تتصرع بكريط هذاك الشيء علاش فهمتك. لا بصراحه عندك
اكسيد بزاف من باربي. دابا انا معصب حيت هاد البوينت عندك الصح وانا ما عطحتش عليه وتنقول ابراهيم دابا مشى راجع وكتصور عليا في البودكاست. انا قلت لك من قبيله وانا كنقول ليه واش عقلتي مزيان تقول لي ما تخافش انا عارف غنقول شي حاجه صافي فرحتي. ما متشاي يا وصافي مشيت قلبت على الديفينيسيون ديال الفيمينيزم. الفيمينيزم السطر هو ايكواليتي باش تعرفها هو قبيله تتقول لي لا ماشي دابا عرفتي لا ماشي هو دون ما قلتش ماشي فيمينيست كنضحك معاك. انا باغي تجبد لي صداع مع العيالات ولا تنحاول نقد رايي بلاصتي مع العيالات تنبغيوكم الصراحه. شنو عندك شي حاجه تزيد؟ ندويو على باربي. قلتي لي باربي انت كتسناه. شنو الكاست اللي تانونسا دابا؟ مارغوت روبي اللي ما عندكش معاها كاع البيضين. لا ماشي كاع البيضين. وات ذا فاك ريفيرس ريسيزم. ولكن a lot of white people. دواليبا راين غوزلين ياك. انا ما تنديرش حتى يخرج الفيلم باش نشوف باش نتبعش. الا ما طلعت لي في تويتر مزيان ما طلعتش لي انا I don't care. المهم عندك شي حاجه تزيد ولا نحبسوا الحلقه دابا؟ انا صراحه باش نسمرايز هذا الشيء ليدي بيرد عجبني ماشي بيرفكت. شحال تعطي على 10؟ ماشي خويا اسمح لي الله يحفظك عطيا خليتيني ندوي خليتك تدوي بزاف درتي اساي صافي دوي. قلت لك ليدي بيرد جاني زوين ولكن كاينين بزاف الحوايج تو امبروف وبيناتهم بين امبروفاتهم في الومن وعلى الله حتى باربي يكون مزيان. شوف انا باربي اللي عند اكسبكتيشنز اللي عندي خايبين ما يكون السكريبت عيان يكون شي حاجه تشيزي باغيين يدخلوا الفلوس وداك الشيء حيت راه واخا كما كنتي اوتور راه سميتو الاستوديو كيبدلوا لك تعطيوك النوت داك الشيء كتبدل باش تدخل الفلوس لو ماكسيموم. داك الشيء اللي بغيتيش تحط شي حاجه كليشيه تشيزي كرينجي وداك الشيء ما دونت ثينك انا قريت دير شي حاجه بحال هكا ماشي من يا عرفت ولكن من على الاستوديو هما اللي كيديكتيو بعض المرات شنو عرفتي باش تاخذ كارت بلونش ما حتى واحد الاستوديو ما يقول لك موديفي شي حاجه خاصك عندك تكون يا مارتن سكورسيزي يا تارانتينو صافي هذوك هاد الجوج هما الوحيدين اللي عندهم كارت بلونش في هاد الوقيته ديالنا يمكن هما اللي كيتفينانسيو دغيا تيفينانسيو الملايين ما تندويش على كارت بلونش ديال 20 مليون دولار ماشي كارت بلونش ديال 120 150 يا فهمتك كلما كثرت الفلوس كلما كثروا لي الدين. صافي هذا هما الاوبينيون ديالي. الا جيت نعطي على 10 ولا شحال 5 على 10 على 20 لا على 13 على 13 نبداو نديروا الريتينز على 13 على 13 على 10 بالسطاتي 13 نقدر نقول لك ليدي بيرد 7 بالنسبه لي اوكي 7 مالك مزيان اوكي 7 حياتي كامله كنجيب 14 7 ديسنت وليل ويمن 9 انا نقول ليدي بيرد شحال نعطيه 8 خفيفه لايت 8 فهمتي و ليتل وومن شنو نقول خيب سوليد 10 كاع من افضل ما شفت اصلا صافي مزيان. المهم هادشي اللي كاين هاد الساعه اي جيس هذه الحلقه الثالثه ياك هي الحلقه الثالثه اللوحه وقال اليوم اللي ريكوردينا اللوحه ويلي يوسف قلت العيالات ما خصهمش يخدموا لا ما كتصدقش في الاخر. ديال الحلقه الثالثه الحلقه الجايه راه غيكون فيها ويس اندرسون وغندوي على فرنش ديسباتش و ذا جراند بودابست هوتيل ياك ان شاء الله حتى هما اللي شايف براي. يلا نخليكم الى الحلقه القادمه. باي باي.